ارواح مرحبا. ايه اهلا وسهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. لكن نوريكم كاع واش راه عندنا matériel باه اللي يشقى على هذا واش عندنا، ربي يحفظكم ان شاء الله. والسي الاخضر قال لكم ال matériel، مرحبا بكم. وراه عندنا شوية matériel واحد اخر بالك قدوة ان شاء الله نجيبوه. عندنا كورولا 2013 وعندنا واحد الصايل 2011، بربي ان شاء الله نجيبوه. صح نبداو بهذه. عندنا هذه سيالوات راهم عندنا زوج نحسبوهم ب 58 تبع على جهة، هذه 58 واللي حذاها ب 58، هذه عطاونا 80 وزيدونا حويجه ودوه، اللي حاب يزيد حويجه ويديها ب 80 مليون. الميكانيك خيرات ربي الله يبارك. هذه 58 مليون مع خويتها. ذاك نعاودو نرجعو نوريكم كاع واش فيها بالتدقيق. عندنا هذه هاي وينه عطاونا 115 والبيع تاعها 130، اللي عنده 28 يجي مرحبا به. عندنا هذه 78 اللي عنده 75 مرحبا به. حاجة الميكانيك هذه نعطي له garantie عليها، موتور باطا série تاع عروض خيرات ربي، الجدالات والقصعه وال sachet تحتاني زين، سبيقه بنت راقع، الموتور لا توت راها 17 carte grise حاضره وكلشي. ذاك نرجعوا نوريكم كاع واش راه فيهم بالتدقيق. صح يا بوي اروح ليا يا بوي، ها اروح بيبي. هذه راهي قال لكم عندي اوبيل، هذا خوينا عنده اوبيل وراهي مازوت وقال لكم مرحبا بكم. 0 06 06 62 62 55 55 35 35 43 43. هذه قال لكم راه هنا في عين وسارة، قال لكم راني نبيع، تبيع وتبدل ولا تبيع برك. قال لكم بيع فيها سوارده، اللي يحب يعيط له مرحبا به. هاي فيها محرك مازوت، موتور باطا و suspension. وش افتح لي capot، والله يفتح لي موتور زينة يا ترى الموتور وش؟ موتور هايل. قال لكم موتور الله يبارك، موتور هايل هايل. عندك اي هذا simple، هذوك التراكتور، هذوك القلدوني، هذه كنت نحل ال batterie تنوض، ما فيها لا انت على اول، هذه دحيها ونوض. ال batterie جديد كلش جديد الله يبارك. فيه ال silentbloc هذا مش مليح، ال silentbloc قال لك ناقصين، اللي يحب يعاود يعاود. هاي هذا راه هنا في عين وسارة، عيطوا له وما تكثروش عليه برك، كلمتين وقص. سقسيه برك كذا وسبيغه واش فيها؟ تشوف يا قدر والله ما يعرف. قال لكم سبيغه راني ما يعني. هاي اللي يحب يجي مرحبا به. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم. عيطوا له هاي صح. هذه الياريس رانا بايعينها للسيد، خير صحيح. هذه رانا بعناها للسيد، يعجلوا يربح ان شاء الله الياريس. الطيوطه هذيك راحت الله يربح موليها ان شاء الله. نرجعوا لهذه صح. راه افتح لي هذه. ها كاين بعض ال matériel يا جماعة الخير راه يدخل ويخرج، راه يدخل حنا نحطوه، حنا نجيو نطلعوا فيه، يجي واحد يقول لك الله يربح، ما نقدرش ما واش نقولوا وسالنا ما نبيعوا لكش، الله غالب. هذه هي. كاين بعض ال matériel راه يدخل عندنا هنايا ما يلحقوش عليه، وكاين بعض ال matériel هاكم عارفين يقعد نهارات يونسنا نهارات باه نفرقوا كلش. لا هذه قلت لكم voile فيها، اللي حاب يخدم حضاري مرحبا به، هذه تساعدك. عندك الموتور 10 على 10، موتور وباطه و suspension و série تاع رواد، غاز numéro، جدالات هنا زينين 75 برك يا زوالي. ها روح اركب برك. هاي قيمة كانجو تاع كرموس عدل عاد الرجالة تشربها قاس عايدة. اصبر شوف. اهلا بيك، دقيقة ونعاود لي يا شوية وعاود لي شوية وعاود لي. صح كاينه هذه عندنا، هذه عطاونا 115 صح، série تاع عروض، الموتور والباطا وال suspension. هاي زينة الله يبارك. هاي وراه مقلفه. ها النيلو، هذا الاخر تاعها ال d'origine تاعها، هذا ال d'origine تاعها، هذا راه قلاف اللي يحب ينحو، هذا الحي، هذا الداخل ال coussinات double V جدد، براد يمشي يقلص، l'accident ما فيهاش، فيها capot ال ماشية 280 الف. هاي عاد انا نصوروا لها المؤخرة تاعها، وصلنا نشوف روحهم. هاي خيرات الله يبارك. ايه صبحتوا لاباس، ربي يبارك فيك ان شاء الله. اروحك عادل يا عادل اروحك. صح عندنا هذه سيلو ب 58 مليون، 58 ميكانيك، فيها شوية ترجريج منا ومنا، بصح العظمة تاعها كون ما تلقاهاش garantie ما درنا والو. garantie موتورها ثاني، ال série تاع الروض، ال série تاع الروض عطاو 115 سومه تاع اليوم. صح كاينه هذه فيها voile complet تقريبا voile، حنا نقولوا voile باه ما نعياوش. حاله المحرك الله يبارك، عطاونا 80 والبيع راها قريبه، اللي يحب يجي مرحبا به. هاي نص هذه راها ب 100 في السوق، واللي يعرف السوق يهدر واللي ما يعرفش يروح يشوف السوق ويجي يهدر معنا. صح. عندنا سيالو هذه. 58. هذه 58 كيما خويا ثمن هي. ثاني موتور باطا و suspension كاع صلاة النبي. هاي اللي يحب يجي مرحبا به. هاي صح ادخل الداخل دروك. هذا راه عندنا هنا في عين وسارة، هذو توعنا كاع carte grise حاضرين. هذو كاع carte grise مباري لك. تدي fiche contrôle تاعك وتروح هنا. هي. صح عندنا شانه هذه 45 مليون essence gaz série تاع روا جديد. هذه 45 مليون moteur un neuf simple تمشي هايلة ثاني. هذه كل ما تلقاهاش ضرب l'accident ما فيهاش، ال peinture ما فيهاش والو، فيها لمسات خفاف كاع ما كانش. هاي فيها واحد اللمسات خفاف كاع ما كانش، زينة هايلة. عندنا ثاني مرسيدس ال E 250 وقيله ولا ال E 90. عندنا ثاني هذه مولاها قال 62. هذا الخريطة تاعنا والسلام عليكم.